في هذا الفيديو سنتعرف على الوظائف الأساسية لنظام التوجيه وكيفية تشغيلها. الشاشة الأساسية لنظام التوجيه هي شاشة الخريطة، وتتكون من الخيارات التالية: البوصلة ثنائية الأبعاد، والتي تبين للسائق اتجاه الشمال، علامة GPS، شريط الحالة، ويبين حالة اتصال البلوتوث ومستوى الاستقبال للهاتف ومقدار البطارية فيه، أيقونة حدود السرعة، زر تغيير معلومات المسار، شريط معلومات المسار والذي يعرض اسم الشارع وزمن المسير والوقت المتوقع للوصول، زر الوضع الحالي والذي يعرض عنوان الموقع الحالي أو يكرر التوجيه الصوتي، زر القائمة والذي يمكنك من الوصول لقائمة وظائف برامج التوجيه، زر التكبير والتصغير، مؤشر مقياس الخريطة. عند الضغط على زر القائمة ستفتح القائمة التالية: زر الهدف، قم باختياره لتحديد هدف أو نقطة وصول لنظام التوجيه، زر تشغيل أو إيقاف التوجيه، زر تغيير المسار المختار لعملية التوجيه أو عرض المسار بصورة عامة، زر ذاكرتي لتسجيل نقطة المنزل أو نقاط للوصول السريع أو نقاط للذاكرة أو مناطق التجنب، زر تكوين الخريطة ويستخدم لتغيير تكوين أو طريقة عرض الخريطة، زر برمجة أو اختيار نقاط الاهتمام، زر تشغيل أو إيقاف تسجيل خط اقتفاء المسار، زر حفظ الموقع الحالي. نقاط الاهتمام POI كالمطاعم والمقاهي ومحطات الوقود ستعرض على شاشة نظام التوجيه، وبإمكانك اختيارها كهدف أو نقطة وصول. اختر فئة نقاط الاهتمام المرغوبة. اضغط موافق. بإمكانك برمجة نظام التوجيه لحفظ حوالي 200 كيلومتر من مسار قيادتك واقتفاء أثرها للاستخدام لاحقاً. اضغط خيار بدء مسار الطريق من القائمة. لإيقاف تسجيل المسار اضغط إيقاف مسار الطريق. عند امتلاء الذاكرة من الممكن أن يصبح النظام بطيئاً. في هذه الحالة احذف بعض المسارات المحفوظة لتحرير الذاكرة. من جهة أخرى بإمكانك برمجة نقاط أو مناطق معينة كنقاط تجنب، بحيث يتم تجنبها أثناء توجيه المسار. اختر زر تجنب. اختر علامة الزائد أو السالب لتعيين المنطقة التي تريد تجنبها.